بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أهلا بكم يا جماعة في قناة عالم الزراعة، معاكم مهندس أحمد السعيد. موضوعنا النهاردة يا جماعة زي ما وعدناكم في الحلقة السابقة، هنتكلم النهاردة عن درجة تحمل المحاصيل للملوحة. هنتكلم عن المحاصيل دي ونشوف كل محصول بيتحمل درجة ملوحة مية قد إيه، كمان بيتحمل درجة الملوحة في التربة المشبعة قد إيه. نتكلم عن درجات تحمل المحاصيل الملوحه يا جماعه. الارقام اللي انا هقولها لحضرتك دي الارقام المثلى عشان تاخد اعلى انتاجيه للمحصول. لو زادت عن كده يا جماعه يبدا يقل المحصول معاك تدريجيا لغايه ما توصل حد الانتاجيه، ممكن تقل للنص تقريبا، يقل المحصول معاك بنسبه 50% لما بتزيد عن كده تدريجيا. هقول لحضرتك النهارده على درجة تحمل المحاصيل لملوحة المياه، وكمان درجة تحملها في للملوحة في التربة المشبعة بالمياه. أول حاجة معانا النهاردة يا جماعة القمح. بداية كده يا جماعة قبل ما نتكلم في الموضوع عايز أقول لك على حاجة، إنك تقيس ملوحة التربة إزاي. ده موضوع سهل جدا وبسيط، إنك بتاخد عينة من المية اللي أنت بتشتغل بيها أو بتروي منها وبتوديها للمعمل يحللها لك، أو بتاخد عينة من التربة مشبعة بالمياه، خصوصا التربة اللي هي بتبقى في منطقة الجذور، وتوديها للمعمل يطلع لك التحاليل بتاعها. وكمان بيطلع في التحاليل يا جماعه ايه هي المحاصيل اللي ممكن تزرعها في التربه دي على حسب درجه الملوحه اللي موجوده عندك في التربه. ودرجه او نتيجه التحاليل بتطلع بمقدارين، ممكن تطلع بالملي موز. يعني مثلا ممكن يقول لك درجه توصيل الكهرباء مثلا او الاي سي هنا بيساوي 2 ملي موز. 2 ملي موز ده يا جماعه ممكن تحولها للبي بي ام اللي هو الجزء في المليون، بانك انت تضربها في 640. لو انت متلخبط بين الملي موز والبي بي ام، لو الملي موز يا جماعه تضرب الدرجه اللي طالعه بالملي موز اضربها في 640 يطلع لك التركيز اللي عندك بالبي بي ام. احنا النهارده يا جماعه هنتكلم عن التركيز او درجه الملوحه بالبي بي ام. عندنا محصول زي محصول القمح يا جماعه بيتحمل ملوحه في الميه لغايه 3000 بي بي ام، وفي التربه المشبعه بالمياه بيتحمل لغايه 5000 بي بي ام. ده بالنسبه للقمح. بنجر السكر يا جماعه 3000 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 4500 بي بي ام. عندنا الشعير بيتحمل ملوحه في الميه لغايه 3400 بي بي ام، وفي التربه 5000 بي بي ام. في القطن يا جماعه 3000 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 5000 بي بي ام. عندك فول الصويا 2100 بي بي ام، وفي التربه المشبعه بيتحمل 3200 بي بي ام. النخيل يا جماعه بيتحمل ملوحه في المياه من 1700 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 2500 بي بي ام. الفول السوداني يا جماعه 1300 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 2000 بي بي ام. الارز 1200 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1900 بي بي ام. القرنبيط بيتحمل درجه ملوحه مياه 1200 بي بي ام، وفي التربه المشبعه بيكون الاي سي 1700 بي بي ام. الكرنب يا جماعه بيتحمل الاي سي بتاعه لغايه 800 بي بي ام، من اول 800 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1200 بي بي ام. البطاطس 700 بي بي ام، وفي التربه المشبعه بتكون درجه الاي سي عندنا 1100 بي بي ام. يبقى انت كده في الامان. الكلام اللي بقوله لحضرتك ده يا جماعه دي درجه او الاي سي المثلى للميه، والاي سي المثلى في التربه المشبعه. ممكن يزيد عن كده يا جماعه، بس هيقل معاك الانتاج بتاع المحصول اللي انت بتزرعه. نيجي للذره يا جماعه 700 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1100 بي بي ام. الكتان 700 بي بي ام في الميه، وفي التربه المشبعه 1100 بي بي ام. عندنا الزيتون والرمان والتين. الزيتون والرمان والتين يا جماعه 1150 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1700 بي بي ام. الليمون والخوخ والمشمش 700 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1100 بي بي ام. العنب يا جماعه 640 بي بي ام، وفي التربه المشبعه لغايه 1000 بي بي ام. اللوز يا جماعه 640 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 960 بي بي ام. التفاح 700 بي بي ام في الاي سي بتاع الميه، وفي التربه المشبعه 1100 بي بي ام. الكمثرى 700 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1100 بي بي ام.
في البرتقال يا جماعه 700 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1100 بي بي ام. التوت 500 بي بي ام، في التربه المشبعه 640 بي بي ام. البصل 500 بي بي ام، وفي التربه المشبعه بيكون الاي سي عندنا 1000 بي بي ام. الخيار يا جماعه 1100 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1600 بي بي ام. الطماطم 1100 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1600 بي بي ام. بعد كده يا جماعه عندنا البروكلي 1200 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1800 بي بي ام. اللوبيا يا جماعه 600 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 850 بي بي ام. الفراوله 500 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 640 بي بي ام. الفول 700 بي بي ام، وفي التربه المشبعه بيبقى 1000 بي بي ام. الكوسه يا جماعه 1350 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 2500 بي بي ام. الكرفس 700 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1100 بي بي ام. الجزر يا جماعه 500 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 640 بي بي ام. الكنتالوب يا جماعه 1000 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1500 بي بي ام. البرسيم يا جماعه 900 بي بي ام، وفي التربه المشبعه 1200 بي بي ام. السبانخ 900 بي بي ام في الاي سي بتاع الميه، وفي التربه المشبعه 1300 بي بي ام. ده يا جماعه كان الاي سي بتاع الميه والاي سي بتاع التربه المشبعه. الاي سي يا جماعه هي درجه التوصيل الكهربي، درجه التوصيل الكهربي اللي احنا بنقيس بيها الملوحه بتاعه الميه او درجه ملوحه التربه المشبعه بالمياه. درجه ملوحه الميه يا جماعه اقل من 500 بي بي ام ممكن تزرع فيها جميع المحاصيل. اقل من 500 بي بي ام تزرع فيها جميع المحاصيل. زادت عن كده في محاصيل يا جماعه حساسه جدا للملوحه، يعني انت عندك الفاصوليا ما ينفعش تزرعها في درجه ملوحه اكتر من 500 بي بي ام، بتفشل. بالنسبه للارقام اللي احنا قلناها ده يا جماعه، دي الارقام اللي يبقى عندك الانتاج فيها اعلى انتاج، الارقام فيها بيبقى اعلى انتاج. يعني انت عندك مثلا الزيتون والرمان والتين، احنا قلنا ان الاي سي بتاع الميه 1150 بي بي ام، ده بيتحمل معاك كمان لغايه 3000 بي بي ام، ولكن من 1150 ده المثلى الحد الامثل لانتاج كويس. لو زاد عن كده يا جماعه يبدا يحصل عندك مشاكل ويبدا يقل عندك الانتاج. درجه الملوحه يا جماعه او ملوحه التربه مع زياده الاملاح في التربه او حوالين منطقه الجذور ممكن تؤدي الى موت النبات حرفيا، يعني تؤدي الى اعفان الجذور وبالتالي تؤدي الى موت النبات. في عندنا بقى يا جماعه نباتات طبيه وعطريه متحمله للملوحه بدرجه كبيره، زي الكراويه، زي الكزبره، زي الكمون، زي الشمر، زي الشيح الطبي، زي البردقوش، زي الزعتر، زي العرقسوس. دي يا جماعه نباتات طبيه وعطريه بتحمل الملوحه بدرجه كبيره. وعندك نباتات زينه يا جماعه كمان متحمله للملوحه، زي الطويه والورد البلدي والاكاسيا والكازورينا والجهنميه ونخيل الزينه والصبارات واليوكا. الصبارات بكل انواعها يا جماعه متحمله للملوحه بدرجه كبيره. وعندك كمان اليوكا. جهاز الاي سي يا جماعه زي ما قلنا هو ممكن عندك اجهزه بتقيس الاي سي، ممكن تقيس درجه الملوحه بالملي موز، وفي اجهزه بتقيس بالبي بي ام مباشر. من صفر يا جماعه لو انت بتقيس بجهاز بيقيس بالملي موز من صفر لغايه 2 ملي موز يبقى عندك ممكن تزرع جميع المحاصيل. من صفر لغايه 2 ملي موز ممكن تزرع معاك جميع المحاصيل. من 2 الى 4 ملي موز يبقى دي عندك الملوحه منخفضه الى متوسطه، تزرع فيها المحاصيل اللي متوسطه التحمل لملوحه التربه او ملوحه المياه. من 4 ملي موز الى 8 ملي موز يبقى التربه عندك ده يا جماعه تربه مرتفعه الملوحه وغير صالحه للزراعه الا بعد ان تعالج. يبقى كده تعالج الاول التربه اللي موجوده عندك وبعد كده تبدا تزرع فيها. تركز يا جماعه في الكلام اللي قلته لحضرتك ده. ولو في اي سؤال يا جماعه او لو في اي محصول انت عايز تعرف درجه تحمله للملوحه اكتبه لي في التعليقات. اتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده النهارده. لايك للفيديو يا جماعه لو عجبكم. شكرا لحضراتكم، تحياتي.